سائق القطار الذي بقي تحت أنقاض عربات القطار لساعات كان آخر الجرحى الذين تم إجلاؤهم من مكان الحادث. حادث خروج القطار الرابط بين الكاف وتونس عن مساره أسفر عن 75 جريحا و6 قتلى. خرج الترام من بادرج، شوفوا في الترام يجري برشا، بدينا نعيطوا ونصيحوا ونوخروا التالي الاخر فاقون جري مش عادي بينا كيك قلبت الفاقونه الاولى والثانيه والثالثه مع بعضها، قعدوا زوز الاخرانيين. هبطنا، اول ما هبطنا نلقوا 3 صغيرات مرميين موت. عديد الكسور من جملتهم وليد تم تحويله المستشفى الاطفال بتونس باب سعدون. ما قصرتش وزاره الصحه العموميه دخلت لنا مع الاقسام المختصه في جهه تونس باش يتم ايواء المرضى هذوما والعنايه بهم في الخطوط الجامعيه. الحادث جد على إثر خروج القطار عن السكة في منعرج خطير في منطقة سيدي بن عياد بين قعفور وبعرادة. أسبابه إلى حد الآن مجهولة، وقد أعلن وزير النقل الذي كان على عين المكان فتح تحقيق في هذا الشأن. فتحنا تحقيق، ما نجموش معناها نجموا نأكدوا ولا نجزموا على أسباب الحادث، وبعد التحقيق إن شاء الله هو الإجراءات اللي لازم اتخاذها احنا باش نتخذوها إن شاء الله. فاجعة خلفت حالة من الهلع والذهول وخلفت عديد الضحايا، تم نقل 5 منهم حالتهم خطيرة إلى مستشفيات العاصمة.